أغر عليه للنبوة خاتم من الله مشهود يلوح ويشهد. وذم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن واشهدوا. وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد. نبي أتانا بعد يأس وفترة من الرسل والأوثان في الأرض تعبد. صلى الإله ومن يحف بعرشه والطيبون على النبي المبارك يحمد. يا أبناء الجامعة الكرام، لا يخفى عليكم أنه قد شاعت الوسيلتان لأداء ما في الضمائر وتبليغ الرسالة إلى الناس. الأولى الخطابة، الثانية الكتابة. فالخطابة لها تأثير بليغ وسهم كبير في تبديل الأهوال والظروف، وهي توقظ الشعور والوجدان كما قال سيدنا حسان بن ثابت رضي الله عنه: لساني وسيفي صارمان كلاهما، لساني وسيفي صارمان كلاهما، ويبلغ ما لا يبلغ السيف من ودي. فلإلقاء خطبة وجيزة باللغة العربية أنادي على محمد سهيل القشري أن يحضر ويقدم خطبة عربية فصيحة على عنوان ردة فكرية والمجتمع الإسلامي على محمد سهيل القشري.